وما عملتوش هذه وما عملتوش حقوق الانسان وعندكم الرشوه. واش نقول له انا؟ الا جاوكم المرتشين ما تقبلوهمش، الا بعثوا لكم الدراهم تاعهم ما تقبلوهمش. ثم في انتم اللي مدايرين، اللي هم مدايرين في غوانتانامو ومازالوا محتلين قاعدة في كوبا ويجيو يدرسونا احنا الموقف نتاعهم فيما يخص البوليزاريو. ها لو كان هما ياخذوا موقف. حتى انتم l'FLN الموقف تاعكم عاد موش ولا بد في ها؟ حتى انتم l'FLN عاد l'FLN الرسمي نتكلم موقفكم. وين راه الرسمي؟ الرسمي انت وين حطيته؟ عند عمار سعداني. Mais non، راك غلط. الرسمي هاو لا في اللجنة المركزية هذه تاع المؤتمر التاسع هذه هاي مازالت حيه ومازالت بحقوقها. كيفاه البوليزاريو اللي راهم قادرين يغزيو المغرب ويخرجوه، ولكن بالتصرف الحكيم تاعهم ما يحبوش يشعلوا المنطقة. يجي هو يصرح عليهم. انا تكلمت عليها في حصة عندكم ولا لا؟ وتكلمت عليها عند جريدة الشعب وقلت كيفاش هذا منهم وعلى هذو اللي راهم soi-disant اللجنة المركزية جديدة لا ما يتكلموش، يقولوا الكلام تاع السيد هذا ما يلزمناش، يخرجوا يعني على صمتهم. كيف طيش انت؟ لا لا اسمه معناه راك تسب في l'ANP، راك تسب في الاحزاب وكل. شكون اللي ضد البوليزاريو؟ ويقول هو باللي احنا لو نتكلم عليه راه يتحرك. واش يتحرك؟ واش يتحرك يعني؟ هذو الولايات المتحدة كيحبوا حقوق الانسان، قول لهم انصفوا حقوق الانسان في الصحراء الغربية. الا ديروا هكذا، الا ما يقولوهاش. زيد نقول لك الاعتداءات اللي دارت علينا فرنسا ماهوش غير هذه. في التغريدة تاع فالس.